كاين هاد النوع الخامس، هذا اخبث نوع ديال المتابعين عند ديالي. النوع الرابع اللي كيقول لي كنمونطي احسن منك وما كيعاونيش. واش الدراري والدريات، مرحبا بكم في فيديو جديد. هاد الفيديو هذا ما غيكونش بحال هاد الفيديو ولا بحال هاد الفيديو. هاد الفيديو غادي يكون مختلف شي شويه، فهمتي، مختلف من المحتوى ومن العشيري اللي غادي يجي معايا اليوم. المهم غنخليكم مع الدري العشيري اللي غادي يدخل دابا. ريح. واش يا حبيبها. ونخليكم مع الفيديو. عندك ما يضحك مع شكون دخلني لهاد ال groupe؟ باين الحبيبات مو الكلب. عليه شي واحد على ده خلوي ديالو وكدا، ها ضباط. المهم الدراري، في هذا الفيديو هذا غندوي على الانواع ديال المتابعين. وترى صاحبي كنقابل شي انواع في اليوميات ديالي، فهمتي. كل نهار كنلقى شي واحد انا ريبوني راسي، كل نهار كنلقى شي واحد اصاحبي في الشكل. عرفتي نعاود لكم على هادو اللي تلقيت معاهم. النوع الاول، هاد النوع الاول وما يمكنش اصاحبي، وترى ما يمكنش، ترى بناء في شكال. تخيل معايا، اسمحوا لي الدراري راه مريض وحق الرب تدعوا لي بالشفاء. تخيل معايا صاحبي كتكون مثلا جالس معاه ولا كتكون مريح مع الدراري وكذا وداك الهيت، كيجي عندك اش كيقول لك؟ عشيري درنا لك abonné، عشيري درنا لك abonné. وانت درتي لي abonné صاحبي، درتي لي abonné، صافي صاحبي، اش بغي ندير لك؟ نعطيك روحي، نعطيك حوايجي، اش بغيتي؟ وصافي صاحبي سير غيرها، نضرب امك صاحبي سير غيرها. فشكال كنقول لك هاد خونا هذا. وتخيل دابا انت جيتي عندي قلتي لي راه درت لك abonné، انت انا اش بغيت ندير لك اصاحبي؟ درتي abonné بصحتك، راجل غتبقى راجل وكاملنا رجال، ولكن اصاحبي باش تجي تقول لي راني داير لك abonné وانا واقف مع اليمين بيا، واقف مع الدراري عشيري، لا بقاو في عشيري، واقف مع الدراري عشيري وتجي انت تقول لي راه داير لك abonné. انا كنرد عليهم كنقول ليه خويا بصحتك كدا راه كتعاونني ب abonné ديالك، ولكن في عقلي كنبغي نضربو، في عقلي كنبغي نهز شي كرسي يا صاحبي نضربو، وحق قربتي كنبغي نضرب. ندوزو للنوع الثاني. هاد النوع الثاني هذا تلاقيت معاه مع الصباح في المدرسة، وتخيل دابا عقلي تفورماطا من بلاصتو. شي شنو هي تفورماطا؟ تفورماطا كنت واقف بحال هكا مع الدراري ويقول لي وراه كنتفرجوا فيك وكنصيفط لك، راه كنجمع لك les vues، كنجمع لك les vues، راه كل vue على درهم، كل vue على درهم. قلت كيفاش كل vue على درهم اصاحبي؟ وما يمكنش راسي يتفرقع. وكيفاش كل درهم فيها vue؟ انا عندي 300، ما كاملاش 300 abonnés اصاحبي، يلا ضاربين 200 والحمد لله ضربنا 200. واش بارك الله، واش بارك الله، يلا ضاربين اصاحبي 200، وكتجي انت كتقول لك كل vue على درهم، راه ما يمكنش، راه ما يمكنش كل vue على. بعض المرات كاين اللي كيقول لي اشحال كتربح في يوتيوب، كتربح فلوس ياك 4000 في الفيديو. ناري عقلي غي عقلي شعلات فيه العافية، وناري عقلي بغيت تشعل فيه العافية. انت كيقول لك اصاحبي، كيقول لك كتخلص 4000 على الفيديو، وانا محشر والله حتى محشر. عادي عرفتي شوف الشعب كنضوي هاي، والله حتى نوريها لكم برا une minute. اي اقسم بالله حتى ها كرتونة ياك، كرتونة هاد الحديدة هادي مصوبه هاي، حيتها من بيكالا ودرتها هنايا، وهنايا كنحط فيه التليفون وكنشعل فيه pile. وفاش كنجي كنلبسها هادي بحال هكا ياك، كنلبسها هادي كنحطها على الطبلة ديالي بحال هكا وكتعطيني الضو. صح انا ما عنديش باش نشري ring light، انا مقوده عليه، انا مقوده عليه، انا مقوده عليه، ما عنديش باش نشري ring light. وكيجي واحد صاحبي كيقول لك راه كتربح فلوس. اش من فلوس؟ اش من فلوس الله يهديك؟ اش كنربح؟ كنربح النم، كنربح هذا، راه ما يمكنش. وعاود عاوتاني كاين واحد النوع الثالث. هاد النوع هذا انا كنشوفو احسن نوع عندي فلاشين وبالرب. كتخرج بحال هكا، كتلقاه معاه، كتسلم عليه كدا، هادي كيقول لك راك ناضي بصحتك كمل، راه بالراجل كضحكنا، فهمتي؟ كيعجبني الحال. هادو كتخرج بحال هكا والله حتى كيعجبوني بالرب. ها هما اللي معمرين هاد القناة هادو، كتخرج بحالك كيقول لك والله الا كنتفرجوا فيك كدا، اي فيديو اللي حتى كنتفرجوا فيه راك ناضي كدا، كمل في داكشي اللي كدير غتوصل ان شاء الله. والله حتى كيعجبوني بالرب. واخا كاينه غير 200 abonnés، والله حتى كنمثلوا عائلة الصاد فيها 200 abonnés. تخيل عائلة فيها 200 واحد الصاد، وغنزيدوا باقي نكبروا هاد العائلة، كل نهار كيتزاد واحد واحد واحد. يقدر انت تكون سبب واحد اخر من شي عائلة يجي يدخل عندنا، فهمتي؟ نتجمعوا نوليو شي عائلة كبيرة، نقول لك كبيرة. المهم كما قلت لكم هاد النوع هذا الثالث رجوله اللي رزينه تا رجوله، فهمتي؟ كي motiver، كتحس براسك عندك متابعين جداد، فهمتي؟ اي واحد كيدير like في هاد الفيديو، commentaire، وكيتفرج حتى الاخر، والله حتى شديد بالله باغي لك الخير بنادم صاحبي. داكشي علاش غادي نتقاتل وغادي نوصل للحلم ديالي. يلاه صحة صحة ولا خاطر، ها كنضحك، ديروا ال partage حتى شنو كنضحك، راه غنوصل بفضل الله سبحانه وتعالى. قلبك عامر بالإيمان، لا إله إلا الله. كاين هاد النوع هذا الرابع، هاد النوع الرابع اكثر كيكون الدري، فهمتي؟ كتجي عندك تقول، ماشي كتجي عندها، هي كتكون déjà سمعات عند شي واحد بلي انت عندك يوتيوب، كتجي عندك تقول لك خويا عندك يوتيوب، كتب لي سميت قناتك. متعودة دايما، فهمتي؟ انت كتحس براسك بغيت تفرقع، كيفاش دري كتفرج فيك، ما يمكنش. انا موالف كيتفرجوا فيا بوقار بحال دابا انت اللي كتفرج، تقدر تكوني انت ولا انت، ولكن اكثرية كيكون بوقار. خويا لا اله الا الله، وصافي صاحبي غيروا هاد الدراري شوية، شوف شوية هاد الزيت حضاني انا partager دريات كدا نتفرج. ويل نتوما صاحبي بوقال كتفرجوا. هاي باش نعرف شحال ديال الدريات عندي في هاد la chaîne، هبطي دابا كتبي ديري تعليق ولا شي لعيبة نحسبو. وكاين هاد النوع الخامس هذا اخبث نوع ديال مو ديال المتابعين عندي انا. تخيل انت كتعذب على الفيديو، كتمونطي، كتبقى سهران وكتمونطي وكذا، وكيجي عندك اش كيقول لك؟ كيقول لك خويا الفيديو عيان، انت عيان اصاحبي، حضر ليا فاش كنت كنمونطي، حضر ليا انا كنمونطي الليل كامل، حضر ليا عاوني دير شي لعيبة. العقل بغى يفهمها ولكن ما قدرش. ولا كيجي كيقول لك انا كنمونطي احسن منك، ايوا عاوني عاوني يا صاحبي، كتمونطي احسن مني، اجي قول لي خويا صيفط لي واحد 2 دقائق غنمونطيهم لك في سبيل الله. وهو يا صاحبي مسنطح ومسنطح، كيجي عندك يقول لك راه كنمونطي احسن منك عشيري، بلا ما يصحاب راسك كتمونطي احسن مني، سمعت عشيري. هاد النوع هذا اللي قلت لكم الخامس هو اللي ما كيشبه. تسناو عطيوني 1 minute. والنوع الرابع اللي كيقول لي كنمونطي احسن منك وما كيعاونيش، تقتيك نعرات الله عليك الى يوم الدين، الى يوم البعث، فهمتي؟ نعرات الله عليك الى يوم البعث. فهمتي؟ واش خويا كتعرف تمونطي؟ صافي صاحبي اجي علمني علمني، قول لي خويا راه كنعرف نمونطي كدا، غنوريك شي لعيبات ما كنتيش كديرهم. والله حتى عزيز عليا نتعلم. عذاب صحيبي، العذاب العذاب الشديد. ياك خويا كليب، قول لهم قول لهم. لا ما بغيتش. يلا سير سير غير سير، خليني نكمل الفيديو. وكاين هاد النوع السادس، هاد النوع السادس هذا ديما كتلقاه في les commentaires. دابا تهبط لك شي commentaire غتلقاه، ديما غتلقاه. عرفت هاد النوع هذا كيجي كيكتب في commentaire كمل اخويا راك ناضي كدا، راه حنا معاك غنعاونوك كدا، كيعاونك بال partage، كيصيفط لصاحبو كيقول ليه t'abonner كدا. والله شي عزيز عليه هاد بنادم اصاحبي، يقدر نيت انت تكون منه. يلا دابا هبط اصاحبي بين لهم بلي انت كاين اصاحبي ولا انت كاينه. ويلي هاي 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 انت اي حاجة دير، راه انا كيتبعوني غير اللي كاينين. وهادو اللي دويت عليهم داك النوع الاول والثاني والرابع، شمن الرابع الخامس واقيلا نسيت، والله حتى نسيت. المهم دوك الانواع الخايبين والله ما كتلقى كيتبعني بالرب. ها انت. شوف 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 شحال من متابعين وشحال غير متابعين راه كيتفرجوا فيا. فرق ديال بنادم والله ما داير abonné، وديك الشويه اللي كيدير abonné هو اللي قلت لك كتلقى ديما كي supporter، كتلقاه في التعاليق، في الزنقه، في المدرسه، في اي بلاصة مشيتي كتلقاه، فهمتي؟ متوفر. اما تخوتنا يا صاحبي المحساد، مالك حساد؟ مالك حساد؟ نضرب امك في شي طبله والله. خرج اصاحبي من الفيديو، خرج. لكن الا جيتي تشوف راه كنبغيكم كاملين وحق الرب من A حتى ل Z. كما كنتي عرفتي تكون حيوان راك في القلب، قلب هنا راك في القلب. شي حيوان هاد الكلب عندي كنبغيه اكثر من اي واحد في الزنقه. ماشي نتوما راه عندي ف la chaîne بنادم اللي في الزنقه، علاش كندوي؟ المهم هنا غيكون الاخر ديال هذا الفيديو هذا. ما تنساش دير معاك like، abonner، راك عارف اصاحبي، باش تكون انت واحد من خير هاد الانواع هادو اللي ذكرت، فهمتي؟ هي اللغة العربيه، اللغة العربيه. المهم ما تنساش ال like، تسنى الجديد، راه قرب الجديد، ديما جديد كنقول لك، فهمتي؟ every day. يلا.